السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شاف المطبخ. اليوم شاف المطبخ جابت لكم كيكة mousse chocolat لكل مناسباتكم وأفراحكم وحتى أعياد الميلاد. تابعوا معنا تشوفوا الوصفة. نسحقوا في الوصفة تاعنا 2 حبات بيض، 100 غرام زيت نباتي، 100 غرام سكر حبيبات، 100 غرام حليب سائل، ونسحقوا 5 ملاعق كبار اي تاع اكل فرينة، زائد كيس خمارة حلوى، زائد قرصة ملح. الملح نحطوه بجهة، ما نخلطوش قدام الخمارة، زائد ملعقة اكل كبيرة كاكاو داكن، كاكاو المر. دوك واش ندير؟ نسحق ال fouet، نخدم البسكويت تاعي غير بال fouet، ما نسحق ni batteur ni pétrin. نخلط البيض، نزيد له 100 غرام سكر حبيبات، نخلط مليح كيما راكم تشوفوا حسب الصورة. هكذا نضيف له 100 غرام زيت نباتي، نخلط مليح. نضيف له 100 غرام حليب، نمزج المواد مليح مع بعضها بعض. دوك نروح لل bol تاعي تاع النواشف اللي درت فيه مواد الناشفه، نضيف له ملعقة اكل كاكاو، واذا درت biscuit vanille نحي هذيك ملعقة اكل كاكاو ونضيف له ملعقة اكل فرينه، يعني يولي عندي 6 ملاعق كبار فرينه. هنا درت biscuit chocolat، يعني درت 5 ملاعق فرينه ووحده كاكاو. دوك واش ندير كي مزجت المواد تاعي؟ نصفيهم في الصفايه كيما راكم تلاحظوا. نكمل كامل المواد تاعي الناشفه، نصفيهم، منها نهويهم، منها نحي كاش حاجة عالقة في الفرينة ولا في الكاكاو. على بالكم الكاكاو يدير الحبيبات، هكذا نحي كامل، نضمن بلي نحيت كامل الحبيبات تاعي. دوك نروح للخليط تاعي الاول، نضيف له المواد الناشفه كيما راكم تشوفوا. هكذا نكمل كامل المواد تاعي، نمزجهم مع بعض، ندخل مليح المواد تاعي هكذا بال fouet. تجي بسكوي هايل، يجي قطني هش ومهوي مليح. دوك نجيب الصينية تاعي اللي تدخل في الفرن، نفرش فيها ورق الطهي ونروح ندير البسكوي تاعي في الصينية ونديرو يطيب. ال four تاعي راني شعلاتو على 180 درجه، ندير البسكوي تاعي يطيب من 8 الى 10 دقائق. نسييه بالسكين، بشوكة ولا بسكين، كي نشوفو خرج يعني ما فيهش اي سوائل، يعني البسكويت تاعي راه حضر لي. هاي ليكم كيما راكم تشوفوا البسكويت تاعي طاب. انا جبت ال moule تاعي le rond تاعي، نقطع البسكويت تاعي على حساب ال moule تاعي. voilà كل وحده تحب الشكل اللي تحبوه هي. دوكا واش ندير؟ البسكويت تاعي راني حنبي به. واش درت هنا؟ درت sirop، نص كاس سكر زائد كاس ماء، درتهم يغليو واحد دقيقة ولا زوج، قسم ما داب لي السكر، نخلطوه بالملعقه طبعا بلا maryse، ومن بعد نطفي عليه، نحيه ونزيد له نص ملعقة قهوة café soluble اي سريعة الذوبان، بواسطة pinceau نبيبي البسكويت تاعي. على ثانية نسحق نص لتر حليب، 30 غرام كاكاو، 30 غرام مايزينا، 2 علب شوكولا، وحده حليب وحده chocolat noir، 20 غرام جيلاتين. ندير لها شوية حوالي ملعقتين اكل كبار تاع ماء دافي، نحلحل الجيلاتين تاعي فيها، ونسحق 100 غرام سكر حبيبات. دوك نروح نحكم الكاسرونه تاعي فيها نص لتر حليب، ندير لها سكر حبيبات 100 غرام، 30 غرام مايزينا، 30 غرام كاكاو الداكن اي الحامق. نمزجهم مليح ب la maryse، نحطهم فوق النار، نقعد نحرك باش المايزينا تاعي ما ديرليش les grumeaux اي حبيبات. نقعد نحرك على نار متوسطه. Entre-temps راني دايرة جيلاتين تاعي 20 غرام مع الماء 2 ملاعق فوق النار مهيله بزاف. نقعد نخلط في الخليط تاعي تاع الكاكاو. كي نشوفو عقد لي نطفي النار تاعي ونضيف له الشوكولا. قلت لكم une tablette chocolat بالحليب و une tablette chocolat noir اي شوكولا سوداء. نخلط. على بالكم بلي الخليط تاعي راهو سخون، راكم تشوفوا فيه الفاره ويطلع منه. الشوكولا تاعي دوك تذوب لي لاخاطش الخليط تاعي راهو سخون جدا او ساخن جدا. Voilà، دوك نطفي على الجيلاتين تاعي، نمزج مليح الخليط تاعي ونضيف له الجيلاتين. راهي سخونة، نضيف على الخليط تاعي هو سخون ايضا. نمزجهم مع بعض باش الجيلاتين تدخل مليح في الخليط. دوكا نروح للشانتيي، ندير كاس مقبب شانتيي غبرة، نضيف له كاس حليب بارد مليح، نضيف بالعقل الحليب وراني نخلط. دوكا نروح للمزيج تاعي خليته برد مليح، نقسم دوك la chantilly على 3 وندخلها بالعقل في الخليط. الخليط نأكد انه يكون بارد باش la chantilly ما تذوبليش لداخل فيه. دوكا نخلط مليح la chantilly باش نتحصل على القوام تاع la mousse تجي مهويه. نخلطها بالعقل، نمزج شغل راني ندخل في بياض البيض كي يكون طالع شغل en neige، ما نكسرش la chantilly داخل الخليط. هكا نمزجها بالعقل. دوك نروح نجيب البسوي تاعي اللي قبيلة خليت درت له imbiber، خليته يريح. دوك نضيف له la mousse، نضيف له la mousse كامل، نعمر ال moule تاعي ونسقم هكذا ب la maryse، نسوي السطح تاعها. دوكا الخليط تاعي هذا la mousse تاعي والبسكوي تاعي نروح نديرهم في المجمد مدة 3 سوايع، من 3 إلى 4 ساعات. دوكا نروح لل glaçage miroir تاعي، نحط 200 غرام سكر حبيبات في الكاسرونه، نضيف له 70 غرام ماء، عندي 140 غرام crème fraîche liquide، عندي 70 غرام كاكاو بني حامق، عندي 10 غرامات جيلاتين حبيبات درت لهم شوية ماء. دوك نروح للسكر تاعي 200 غرام، نضيف له 70 غرام ماء، نحطه فوق النار حتى وين يذوب لي السكر. دوكا نضيف له 70 غرام كاكاو تاعي الداكن، نذكركم الداكن اي الحامق. نمزجو مليح. نخلط مليح المواد تاعي. السكر كما قلت لكم راني ذوبته فوق النار مع الماء، ومن بعد نحيه غير قيس ما يذوب لي السكر، نحيه من فوق النار ونخلط له الكاكاو. راني نمزج مليح الكاكاو. دوكا نزيد له 140 غرام crème fraîche كريمة طازجه نكون دفيتها من قبل على نار قليله، نخلطها مليح مع السوائل تاعي، ونضيف 10 غرامات جيلاتين اللي كنت ذوبتها في شوية ماء، حوالي 2 ملاعق ماء. نمزج الكل مع بعض. نجيب صفايه ونصفي le glaçage royal تاعي هكذا كيما راكم تلاحظوا حسب الصورة. دوك نجيب ال mixeur بال bras تاعي، نميكسي مليح le glaçage تاعي، نخليه بجهة حتى وين نعاود نولي الخبزة تاعي نسيبها جمدت. هاكو تشوفوا بواسطة chalumeau راني نحي في ال moule تاعي، نعاون روحي بالسكين. واللي ما عندهاش البنات chalumeau تاع دير طرشونه سخونة تجوزها على الحواف كامل من برا حتى وين décoller ال moule تاعها، حتى وين تقدر تنزع ال moule تاعها. Voilà، راني حطيت البسكوي تاعي على un sous-plat. حطوا، عاونوا روحكم في ال sous-plat، ديروا un plateau من تحت وفرغوا عليه le glaçage royal تاعكم. حاولوا تقيسوا كامل الحواف وال glaçage royal تاعكم تسيبوه يجمد لكم. عاودوا سخنوه في ال bain-marie قبل ما تجيو تفرغوه على الخبزة تاعكم هكذا. واللي تحب تخدموا دقيقة الاخرانية تخدموا دقيقة الاخرانية. Voilà، تقيسوا كامل الحواف تاعكم. ومن بعد نعاود نحكم الخبزة تاعي نحطها في ال congélateur حتى وين ينشف لي ال glaçage تاعي. ودوك المرحلة النهائيه، جبت لوز effilé حمصته مليح في ال four وراني نزوق في الخبزة تاعي. الديكور يعني يعود لكم، انا عطيت لكم الفكرة تاعي وانتوما الديكور يعود لكم، كل وحده كيفاش تحب décorer الخبزة تاعها. هكذا نقسم لكم ال morceau، تشوفوا الكيكه تاعنا كيفاش خرجت هايلة. شوفوا هشه طرية رائعة لذيذة جدا. هكذا كانت هذه الوصفة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش ديروا j'aime وتابونيو. نقول لكم سلام، الى الملتقى مع وصفه اخرى.